ماشي ساهل تبدا من الصفر، والناس ما كيعرفوش شنو كتعني، غير كيشوفوك كتضحك وكيظنوا كلشي بخير. ولكن الحقيقة كاين تعب، كاين دموع، وكاين خوف. فهمتي؟ كاين دموع وكاين خوف، وكاين ايام كتقول فيها علاش نكمل؟ ولكن في هذه اللحظة بالضبط راك قريب توصل. راه النجاح ما كيتولدش في الراحة، كيتولد في التعب، في الصبر، في الوقت اللي كتحس فيه انك باغي توقف ولكن كتكمل. كل دقيقة كتخدم فيها على حلمك راك كتقرب خطوة. كل مرة كطيح وتوقف راك كتقوى أكثر أكثر. ما تبقاش تسنى الظروف تكون مثالية. دير اللي عليك اليوم، وغدا غادي تشكر راسك على هاد الخطوة. راه كل ناجح كان بحالك، كان إنسان عادي، ولكن الإصرار خلاه استثنائي. خدم في صمت، خليك مركز، ما تجاوبش الناس اللي كتحبطك، وفي يوم ما غادي يصفقوا لك على نفس الشيء اللي كانوا كيضحكوا عليه. آمن بنفسك، راه ربي ما عطاكش تحلم حيت عطاه لك لانك قادر تحقق الحلم ديالك في يوم من الايام. كان معكم احمد الكفيف، واتمنى فيديوهاتي ان تنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى منكم ديروا الاشتراك والمتابعه. جزاكم الله خيرا، تهلاو.